تو قبل ما أنا عندي عمي يسكن ورا الجبل، ينوض ل4 متاع الصباح ثلثية اللي هو ذيك الحكة طماطم برتل نقولوا ثلثية احنا يعباها بالماء، يطلع الجبل ويهبط غار الزيتونة يمشي يتوظف في الزيتونة باش الماء ما يضيعش، يتوظف في الزيتونة يروح للدار يصلي. أنا ديما الدولة صحيح تعاون وكل، أما راهو ما نهزوا المجتمع يهز بعضه خير من اللي تهز الدولة، على خاطر تولي ثم ديمومة، تولي ثم ديما ثم جيل وراك تابع يطلع. يطمح الواحد باش زمور تكون ديستيناسيون مونديال، معناتها يجي القاوري يبدا سامع بزمور، يقرا على زمور سواء في الانترنت سواء في كل شيء يبدا فيها. مش كان أنا نخدم برشا ناس تخدم في التوريزم وكل، يهبط في جربة يطلع يجي الزمور يعدي جمعة 5 أيام 6 أيام 7 أيام. أما مش توريزم دماس، معناها توريزم الترناتيف ديرابل. زمور تريكينج هو فكرة وقاعد يصير، أما ينجم يكبر قد ما ينجم يكبر، ينجم يكون أكثر، ينجم يكون خير، ينجم حاجات جديدة تجي فيه، أما الفلوس تحي النفوس كما يقولوا معناتها. زمور هي على نظرة العين الكل. تو احنا جايين في الاخر فوق في اعلى بلاصة، ثم مدخل مغادي من دخلتوا وانتم مامس بين الزوز جبال، وبين الزوز جبال لوطا، وبين الزوز جبال هوض، وثم مدخل من الخير مغادي. ديما تحسها كيما الحصن هيك جاية دايرة بها الجبال، والبلاصة هذه اعلى بلاصة. واحنا كي نقولوا زمور معناتها باش نوصفوا زمور الكل نقولوا من رشادة المنقوبة لمزنزة، اللي هي رشادة المنقوبة ثم بلاصة حجرة كبيرة فيها منقوبة لمارة عاملينها من رشادة المنقوبة لمزنزل، معناتها هذا كما مثل نقولوا فيه الزمور ديما كي باش توصف بلاصة كبيرة والحاجة نقولوا من رشادة المنقوبة لمزنزل، معناتها مزنزل اللي هو جبل هذا أعلى قمة هنا براسك في الجنوب الشرقي. باهي. ودونك نحن هوني في قصر زمور. القصر هذا القصر متاع زمور اللي هو جاي على براسك في 600 متر على سطح البحر، عالي متعلي واكثر يا اخي، اكثر من 600. وكي نقولوا قصر يعني الجنوب في برشا قصور بصفة عامة. المناطق الجبلية كلها هي معروفة بالقصور، والقصور البربرية معناتها كما. وثم حاجة خاصة هنا في قصر زمور اللي هو براسك مش الوحيد، كلهم تلقاهم جايين في قمة معناتها كما الحصن يعني. كما الحصن، برج مراقبة، تخزين نخزنوا فيه، نعملوا فيه الحاجة معناتها. هذا هو ليش مجعول القصر، وكلهم معناتها حاجة قديمة من بداية معناتها هم باش معروفين يعني بربري. تو هذا مثلا هذا مدروج باش يمشوا للديزيميتاج كما نقولوا احنا، عاملينه معهم من درجة تطلع من هنا على هذه وهذه باش تمشي غادي. وللتخزين هذا ولا يسكنوا فيه؟ لا هو تو معروف للتخزين اللي نعرفوه احنا، هو اللي خلطنا عليه كلهم اللي يعملوا فيه يخزنوا فيه العلف، يخزنوا فيه الزيت. تو انا مثلا خلطت على القصر فيه الأخوابي متاع الزيت، وفيه الكمبوت. الكمبوت ما تعرفش الكمبوت؟ هو كما المعمول بالحلفة، وكبير وهيك يعمل فيه ركبة هيك ويكبر كبير، يخزنوا فيه الشعير باش يعملوه في القديم، على خاطر القديم يتنفس ما يسويش، ما يعملش السوس مثلا ولا حاجة، يعملوه يحطوه لبرا ديما لبرا ويغطوه. تخزين معناتها معمول من الحلف. هي ما كي تبدأ في بلاصة عالية هكا وعلى الصباح إحساس هي حاجة أخرى معناتها. أنا أول مرة نجهز زمور ومش آخر مرة بالطبع. أكيد ولكن سمعت عليها يعني اسمها يجاوز المعرفة عليها. زمور هي تو حسب البحوث الكل يقول لك زمور هي باللمزيغي ترجع للزيتون، معناها تعطي الزيتون. وباش هي الشيرة هذه كلها، الجهة هذه كلها معروفة بالزيتون، معروفة بتربية الماشية، معروفة بالفلاحة، رغم اللي هي معناها زوناريد، معناها البلاصة راهي شايحة كما نقولوا احنا، بلاصة ثم جافة ما هيش المطر ما تصبش ديما معناتها، ما هيش هيك البلاصة كما نقولوا احنا ديما خضرة وديما. اما كيف عمل خير نقولوا احنا عمل خير، كي تجي حاجة باهية ولا حاجة نقولوا عمل خير،
تبدا بها تشوف الجبل كل اخضر، تشوف النوار، تشوف كل الحاجات اللي تزيد تشهيك وتزيد ترغبك انت باش نحكي على اللي من بعيد معناتها باش يجي يقعد في زمور ويجي لزمور. اي لا هو احساسك تبدا في وسط الجبولات زاد تحس بالامن. اكيد اكيد لمن هنا حاجه هو ثم احساس لمن وثم احساس واحد اخر ما تنجمش توصفه معناها اللي هي الراحه وراحه البال. ثم حاجه ثم انرجي خاصه هنا في زمور. اي واحد ممكن راك حتى انت تحسها معناتها اللي يجي ما يحسش روحه غريب، تحسش روحك غريب، تحس روحك مرتاح، تحس روحك تاخذ وتعطي مع العباد كانك تعرفهم ليك برشا معناها. ثم ممكن هي هذه من البيئه متاعنا من الحاجات حاجه في زمور ومش كان انا نلاحظها ومش كان انت تلاحظها اللي يجي هنا يلاحظها معناها اللي هي بلاصه ترتاح فيها، بلاصه تلقى فيها راحتك، ما ثماش ما ثم حتى عايق معناتها باش تجي تقعد. وحاجه اخرى علاش انا قلت لك مش المره الاخرى راهو كيما الطعم اللي يجي يحصل معناتها حتى اللي يجيب قضيه واللي باش يجي يعمل الدوره تلقاه ديما معناتها يحب يرجع يحب يجي يحب. يا الله يا كريم. إيه. باهي سي زياد، دونك جغرافيا زمور فين جات؟ كي بون نشوفوا الخريطة يعني من كي فوق. نجموا نصفها احنا زمور هي جايه في سلسله جبال مطماط. انا ديما نقول زمور موقع استراتيجي علاش تو براسك 50 كيلومتر على مطمطة، 50 كيلومتر على تطاوين الدويرات، جايه في النص وجايه ما بين الصحراء والبحر. تو براسك جربة وأول بداية البحر بداية الرمل في قصر الغيلان غادي جاية في النص بالضبط معناها براسك 90 كيلومتر منها 90 كيلومتر منها. ونجم نقولوا زادة جاية في ولاية مدين معتمدية بني خداش يحدها معناتها دايرة بها الدمر وبني خداش والخير والمظهر وقصر الحلوف. وهو في التاريخ تو حتى في الناس يقولوا البربر دمر، القرية اللي ورا الجبل هذه اسمها دمر. وفي الأول بكل جبل هذا يقول لك جبل دمر جهة دمر معناتها حتى دمر فيها حضارات وتاريخ معناتها معروف. وتسمى تابع ظهر. ايه تابع الظهر تابع الظهر جهة الظهر الكل معناتها جاية في بون كهو سلسلة جبال مطماطة جبال الظاهر نقولوا الظاهر تحدنا منا سهول متاع الجفارة. ما هذه هي زمور معناها. فهمتك. وشنية اللي خلاك في هالعلاقة الحميمية، العلاقة العاطفية القوية مع البلاصة هذه؟ والله هي توريت زمور معناتها ديما نقول أنا هي عندها لك مزية كبيرة. أنا تربيت هنا كي صغير معناتها قريت هنا، قريت في مدرسة زمور، قريت في الليسي متاع بن خداش، وعشت في زمور وعشت الحياة هيك العادية، الحياة معناتها حياة كل واحد معناتها عايش في الريف منين صغير ونقرا سبته لحد مثلا نمشي نسرح بالسعي نسرح بون مش ياسر. اما عندنا ديما كل دار قبل تلقى فيها اشياء، تلقى فيها حاجة معناتها الفلاحة. عندنا الفلاحة فلاحة صغيرة معناتها مش كل كي تقول فلاحة معناتها راهي فلاحة زيتونات وشجرات وشوي حرث شوي معناتها دا بالدار معناتها عمرك ما تلقى واحد هنا عنده فلاحة تجربة. دونك أنا عشت هكاك، عشت ودرت هنا في زمور معناتها حياتي كاملة معداها في الجبل. لأني من قبل كي كنت صغير القصر هذا ممكن نطلع له مرتين ثلاثة في النهار وتلقاني نمشي حافيان في شلاكة في صندال. ما استنسنا بالحاجات هيك معناتها ما عادش ثم ماهيش قلق. أنا تو ما كان ناحي صباطي ونجي القصرة تو نقعد في بالي ساعة غير ربع نمشي مع الدنيا معناتها كيفاش تتبدل بشوي بشوي وهيك حاجة خايبة ماهيش حاجة باهية. دونك وهذه هي اللي حببني في زمور واكثر معناتها. تو واحد قد ما يكبر قد ما يعرف قيمة الحاجة معناتها اللي هو عاش فيها. أنا مثلا ثم حاجتين اللي عندهم فضل كبير ياسر اللي معناتها اللي زادوا لي المحبة متاع زمور، اللي هم وقت اللي سافرت مشيت لبلايص معناتها زمور تبان بحذاهم جنة، وقتها تعرف قيمة البلاد وتعرف قيمة الشيء اللي انت فيه. وحاجة أخرى وقت في خدمتي وقت اللي جوني ناس ضيوف الزمور معناها اي تعاود تشوفها من عينيهم يعني. تشوفها ما تشوف هيك الواو معناتها نقول اني صح مش معجبهم فيها البر الاشهب هذا جايين من اخر الدنيا وتلقاه معناتها يوصف لك وهيك الواو وزمور وصح عليكم نقول انا يا اخي هذا مضروب على تصمخه ولا شبيه صح علي باش صح علي بل
بر لشب كما قلت لك معناتها لشب معناتها بلاصة جافة، بلاصة بعيدة، بلاصة واعرة. احنا عندنا احنا في منظورنا احنا في منظور الاهالي معناتها يقول لك بلاصة بعيدة وواعرة وكذا، وفي منظور الناس اللي هي معناتها جنة. إمم. دونك وقتها بدا الواحد بشوي بشوي يعرف قيمة زمور ويعرف قيمة البلاصة اللي هو فيها معناها. وانا لا غالب معناتها انا حتى على فكرة قبل عملت فيلم صغير مع اصحابي جو واش سميته زمور قلب الرحى. اهم. ايش معناها نفسرها لك زمور قلب الرحى؟ معناتها بقد مشيت وبعدت ودرت نمشي ندور ونرجع تعاود ترجع ونرجع للقلب. كيما الشعير في الرحى معناتها قد ما يدور يرجع القلب الرحى. نرجع لزمور معناتها ديما زمور ثم حاجة تجبدني نجي نقعد أنا معناتها تو أنا خدمتي بريسك حياتي كاملة عديتها في زمور. إمم. إمم. أي حلوة الcomparaison اللي عملتها إنه وقت اللي واحد باش يحس بالقيمة لازمه يخرج، لازمه إيه بيان يرحل، سور لازمه يتحرك، لازمه والترحال راهو معروف. الترحال الناس كلها معناتها الترحال يعلم. أنا بالنسبة لي أنا المدرسة اللي قريتها في المدرسة واللي قريتها في الحياة ثم شيء ما يتقارنش معناتها. بون نقروا في العلم بابار العلم راه ما ثم حد شيء في المدرسة يقول لك مثقف ومن ثم تثقفك كان الحياة تثقفك الترحال. إمم. الحاجات هذه هي اللي تو أنت جيب لي دكتور أنا وجيب حطه مع واحد ما قراش من هنا من الناس قبل معناتها اللي هم بدو تو يقعقع ما يقدش يحكي معه. أنا ثقافة تحكي عليها بالرسمي معناتها كي تحكي أنتِ معه في وسؤال، حاجة أنتِ إيه وسؤال. إيه ما نحكي على مثلا في حياتنا في الطبيعة إمم. في أي، ثقافتنا أي، في أي، تجاربنا في طبعًا. حاجاتنا إمم. معناتها. وصفر ويعلم برشا حاجات يسهل الحياة تسهل الحياة ما عاد يصعب عليك شيء. ما عادش ثم صعوبات معناتها ما تلقاش صعوبات مع تتعلم برشا حاجات كما يقول لك صفر يطول في العمر. إمم. يطول في العمر بالرسمي معناتها كي تجي تحللها تلقاه يطول في العمر معناتها كي تعيش أنت ما 50 وشايف برشا حاجات كيما واحد عايش على بلاصته ممكن 150 ولا 200 عام معناتها باش إمم. يشوف الحاجات ويتعلم الحاجات أي، اللي تعلمت أي، أنت في الصفر. أي. لا ثم معرفة الكياس معرفة الطريق إيه إيه والعباد أي. شنهي اللحظة الحاسمة اللي خلّتك تقول أنا باش نستثمر وقتي وطاقتي وهوني، وباش نخدم يعني خدمتي حياتي باش تكون مربوطة بون اللحظة الحاسمة هي ممكن راهي اللي بالرسمي بدلت لي حياتي هي حتى أنا ما كنتش مركز على ياسر. آخر عام في القراية إيش قريت؟ نقرا في جربة عامل فورماسيون في التوريزم معناتها BTP نقرا في جربة ريستوراسيون. جتنا مدرسة عملوا المدرسة السياحية في جربة عملوا توأمة مع مدرسة في فرنسا اهم. معناتها يكولو توليار دارش في ماتز. جانا جروب من غادي صغير يعني والخارج وفرنسا والجو هاكا معناها بعد ما عشت في زمور وكل عملوا هم بعدها باش يبعثوا جروب من جرب. أول واحد قيد فيه أنا قلت أنا الفرصة جت وفرنسا جت وماشي معناتها قيدت بعد 3 أيام ولا بعد 4 على فكرة راهو حتى بين قوسين باش نقولها لك. جيت هنا لأمي الله يرحمها أنا باباي توفى وأنا صغير توفى في فرنسا وأهلي كلهم يكرهوا فرنسا ما ثم حتى واحد يحبها فرنسا بحكم الوالد مات غادي واكسيدون. كل وقت اللي قلت لأمي راه باش نمشي لفرنسا وجهها تبدل وعارضت وما حبتش. في الآخر المطاف معناتها برا قالت لي عطتني الفلوس وقتها كان مخليهم لي بابايا أنا قالت لي اضع فلوس وأنت برا وأنا راني مش راضي على فرنسا وهذه الله لا تكون فيها وإن شاء الله الله لا تكتب لك. معناتها والله. مشيت رجعت نقرا الجربة عمرت عرقتني أستاذ الأنجلي خرجتني أستاذ الأنجلي. وقتها مزلات في الأنجلي نفهم 3 كلمات ما نفهم حتى كلمة في الأنجلي وتو نحكي أنجلي بارفي معناها نحكي بيان. خرجتني مشيت القيم العام أنا دخلت بيرو القيم العام نلقى المدير قاعد قال أنا نحيي من قائمة فرنسا شوف نحاني من قائمة فرنسا الفلوس هوك مشيت بيهم لسوري. تغرمت عجبتني سوريا برشا وقتها رجعت لها ومن غادي بدت الحكاية بتاع الصفر. اهم.
ومن وقتها ما بديت نسافر، بديت نشوف الدنيا، بدت الرغبة متاع الخروج تتنحى بشوي بشوي، وأنا ما زلت صغير معناتها ما زالت الفكرة تدور، أما بدت تضمحل بشوي بشوي، قد ما تسافر أكثر وقد ما تشوف أكثر قد ما هيك الفكرة ماشية إمم. وتتلاشى. هكا هو مشيت عملت تجربة صغيرة لبرا في دبي 6 سنين، وبعد تالي روّحت هارب مهربت، لقيتها ماهيش بلاصتي، ماهيش حياتي، ماهيش العيشة اللي تعيشها، ما ثماش حاجة أصيلة، ما ثم حتى شيء. في التوريزم مشيت. إي فه مشيت خدمت بريسك في صنعتي، روّحت شديت زمور. وشنو هي أول فكرة جاتك باش تعملها هوني؟ يعني باش تعمل أكيد في حاجة إيكوتوريستيك. أي حاجة، ومن وقتها في الإيكو بديت أنا نخدم قيد لوكال ساعات بشوي بشوي. أما خدمت حتى حاجات أخرين معناتها التوريزم وقتها، حتى كي تبدا ما ثماش توريزم نخدم حاجات عادية، نخدم دهن، نخدم نجير دار، نخدم فلاحة مع الفلاحة اللي عندنا مع الحاجات و والحاجة الباهية أن تعلمنا وإحنا صغار، تعلمنا من جدودنا، تعلمنا أمي مثلًا ديما تحكي لي، مرت عمي امرأة كبيرة ديما تحكي لنا على الحاجات على قبل، على جدودنا كيفاش كانوا. أنا معناتها كي تجي تقارن روحك بيهم تلقى روحك حاشاك تفشى، ما تسوى حتى شيء معناتها بالحاجات اللي يحكوا لنا عليهم. ما تقول في نظرك أنت أبطال معناها كيفاش كانوا عايشين في البلاصة هذه، إمم، وكيفاش إمم. الشيء اللي عملوه والشيء اللي وصلوا باش يعملوه، ديما تحط روحك في مقارنة وماذا بيك أنت توصل تعمل الشيء هاكا معناتها. عندي عمي أخو باباي معناتها، باباي كان في فرنسا وهو هنا، هو اللي قام بالأرض وقام بالفلاحة وكنت صغير ديما نتبع فيه، تو ديما يقولوا لي جات لعمك. التشبث نتاعي بالأرض تو حتى مع العائلة الكل يقولوا لي جات، معناتها نحب الأرض. كي كنت صغير أنا نقرا ديما تلقى عندي بزوز بادن صغار، وديما نتبع في الشجر، نغرس شجرة ونبدا نتبع فيها ليل تكبر وكذا، نغرس في الشجر، نعمل جردة، نجرب الحاجة هذه بشوي بشوي بشوي. كما قلت لك جيت هنا في البلاد وليت مستقر نخدم هنا قيد لوكال مع التوريست. وقتاش هذا؟ هذا في فينا 2006 2007 خدمت حتى هنا. ثم تو كانت ثم ستاسيون تورستيك جاها توريست قبل، أول ما خرجت من جربة هكا قبل ما نمشي لدبي جيت هنا خدمت فيها، هي معناتها بالحباب والكباب معناتها بويس كان عندي معرفة وعندي معرفة بالتوريزم وكله راجل كبير هو هنا باش نعاونه، قعدت معاه عامين في بالي، وبعد تالي توكلت على ربي مشيت خرجت معناها وشفت حياتي، وفي الآخر اهم. رجعت لزمور. وكي رجعت عندك نية باش تعمل رمز في البلاصة هذه. والله في الوقت هاكا وهي ما هي تجي الافكار تجي بشوي بشوي، في الوقت هاكا جيت معناتها بحكم نحب زمور ونقعد انا تو حتى اصحابي كل يقولوا لي انت تمشي توصل اخر الدنيا وتروح لهنيش مروح إمم. بيك، شنو اللي مجيبك معناها. جيت قعدت في زمور ماذا بيا من نطور، عندي فكره من قبل معناتها من الفكره من 2000 2001 نحب نعمل حاجه في زمور. نبدا نبني مستقبلي في زمور، وديما الدنيا راهي ماهيش سهله معناتها، واحد باش يبدا من الصفر إمم. ديما تصعب عليك شوي، كل مرة تتعطل حاجة كيما قلت لك. قعدت نخدم شوي نلم لها فلوس، نمشي نسافر، نقعد ساعات 6 شهور ساعات 3 شهور، نرجع لزمور نقعد ونمشي نسافر، وبشوي بشوي للنهار من النهارات جتني فكرة أني حبيت كيما قلت أنت نعمل حاجة في زمور وتقعد ديما في زمور. وشنيا الحاجة اللي جاتك وقت الفكرة؟ والله الفكرة ما نجم نعمل كان حاجة في الدومان اللي أنا فيه، حاجة نفهمها وحاجة نحبها، اللي هي في التوريزم، توريزم الترناتيف، توريزم ديرابل، حاجة تقعد رمز في البلاد، اللي هي الفيستيفال اللي نعمل فيه تو 8 سنين اللي اسمه زمور تريكينج. إمم. بدت عام 2017، بدت في البلاصة هذه في القصر متاع زمور، وقاعدة لحد الآن مستمرة معناها. حاجة عزيزة علي برشا وخدمت عليها تعبت عليها برشا وخدمت عليها برشا، وبفضلها هي معناتها زمور تو ولت معروفة، اسمها ولا مسموع، الناس ولت تتلوج عليها إمم. إمم. وتجاها وتقعد فيها et donc زمور تريكينج شنو هي؟ زمور تريكينج هي فيستيفال متاع سبورة والدور توسيكي معناتها سبورة والدور، بحكم المنطقة هذه الترا يسمح باش تعمل الحاجات هذه كيما التراك كيما البساكل كيما الزيب لاين كيما اليوغا كيما برشا حاجات نعملوهم معناتها. فيه موزيكا في الليل، فيه معناتها
نعملوا معرض كبير متاع سلعات تقليدية، نورّوا الماكلة متاعنا، الماكلة متاع زمور، الأصالة، اللبسة التقليدية متاعنا، حياتنا كيفاش، معناتها هذه كل الناس اللي يشاركوا فيها يشوفوها عن طريق معناتها des activités مثلًا والخلطة مع الناس والقعدة مع الناس، اللي هي زمور معناتها باش تعمل فيها حاجة زي هذه راهي ماهيش سهلة. ما الدار ثماش معناتها انفراستركتور واضحة يعني. قرية هي صغيرة فيها ناس محافظين شيبين كبار وعزايز. أنا أول إديسيون عملتها قالوا لي شنو اللي جايب هذا حمص وزبيب مخلط مع بعضه جاي في الجبل بايت. إي ما هيش سهلة، تو يقولوا لي علاش ما تعملش زوز في العام. شوف معناتها ذي بشوي آه. بشوي حاجات كيما هكا معناتها والكلهم يجيوا يسكنوا هوني، العباد اللي تجي. إي 4 أيام ساكنين في زمور، معناتها 80% تلقاهم يعملوا كامبينغ، وال20% الآخرين مقسمين بين لي ميزون دوت وبين شي لي زابيتون عند العائلات، معناتها حتى العائلات دخلوا في المعمعة ولاو يبيتوا عندهم ناس، والناس يولوا صحاب هما وياهم وتولي من ثم معناتها وثم يشو عباد تجي وتعاود تجي. تقول شكون ما يعاودش، وكلها براسك تعاود وتحب ترجع واللي ما جاش هو يبعث صاحبه يبعث شكون معناها يجي يكتشف يجوا أبار زمور تريكينج يجوا معناتها حتى في الشتاء ثم برشا ناس وبرشا عائلات يتعدوا من زمور ويشوفوا زمور وفيستيفال هكا يعني في برشا حاجات نتصور عنده نوع من الفيلوفيي نتاع لي ميتيي اللي موجودين هوني، نتاع المهن اللي العباد تخدم فيها، نتاع كان ثم حرفيين، كان ثم عباد عندهم أشغال بسيطة ولا أشغال حتى تقنية، كلهم نتصور يلقاو كيفاش ينجموا يتحركوا في بيصير هم راهم 4 أيام تتبدل كومبليتمون معناتها الفيلاج المنطقة اللي هو معناتها سي ان بروجي سوسيال معناها سوليدار، الناس الكل فيه تتجند، تخدم اللي يخدم، اللي يعاون حتى اللي ما يخدمش باش يصور حاجة يخدم ويعاون يمد إيده محبة في البلاد معناها. أما يحرّك البلاد بالكدا، بالكدا، اللي يصنع في حاجة يجيبها، الmétier كيما قُلت أنت اللي خاصةً برشا ناس تخدم هنا في الproduit terroir متاعنا ماكلتنا معناتها يخدموها بيديهم، يصنعوها الكشابية، البرنوس يصنعوه هم، البطانية يصنعوها، ثم الحليم، يعملوا برشا حاجات، معناتها الحاجات هذي كلها هو شنو حبينا إحنا نعرّفوا بالموروث المادي واللامادي، معناتها الحاجات هذي كلها ساعات أنت تحكي له حكاية والّا قصة والّا حاجة تقول ما موجودة كان هنا، والّا يجيك واحد تصير له حاجة تداويه بعشبة مثلًا pas mal de fois تصير معناتها كي تقول توك يجيك الجزر نبتة هيك واغسلها واعملها هيك كيما الحربوشة إمم، وابلع تو تولي لاباس عليك، إمم. معناها لي بلونت ميديسينال هذو موجودين برشا هنا لا والشارم نتاع البلاصة، السر نتاع البلاصة، يعني تقعد هكا هوني تفهم راهو سي با بور ريان وعباد جاو واستقرت هوني يعني ثم أنا طريق ثم حاجة تجلب العباد في برشا بلايص في الجنوب نحسها. ودونك تو من بعد 8 سنين، يعني l'edition هذه الثامنة ولا التاسعة. الثامنة اللي باش تصير هذه في الثامنة. نوفمبر إن شاء الله. آآ ديجا نحب نفهم البيزاج توا في زمور قاعد يتبدل من مبدأ إنه ثم حركة تتزاد أكثر فأكثر، ثم رجوع متاع عباد للمنطقة هذه. كيفاش تقيّم أنت توا؟ ما نقولش راهو الفيستيفال هو عنده دخل، ولكن هكا كنظرة. لا هو الدخل راهي الدنيا كلها بدات تتبدل أبار الفستيفال وأبار كل شيء. هي زمور، زمور عدد السكان تشبح فيهم أنت كي تبدا تدور تلقى برشا ديار كلها فارغة. معناتها العدد الأصلي للسكان تصور أنا ممكن يقولوا ما بين 2500 و3000، أما تو ما تلقاش 300 ساكنين في زمور، وبحكم أنهم هاجروا كلهم خرجوا برا المدينة على خاطر يخدموا، خدمتهم كلها تفرض عليهم باش يمشوا، تمدّت الناس بعدت تو إذا كان مدنين، بني غداج. مدنين الأكثرية في مدنين وفي تونس وفي الولايات الكل موجودين، في الخارج موجودين في كل بلاصة، وين تقول تتلفت تلقى زموري بجنبك. موجودين ما شاء الله تبارك الله عليهم في البلايص الكل. دونك أثر تام فرغت البلاد، أما شنو الأصالة هيك موجودة الرجوع موجود، في الصيف يرجعوا كل يصيفوا معناتها يعدوا أيامات هنا، سيرتو كي تبدا ثم عرس ولا ثم حاجة بويسكي يعرسوا هنا يجوا يروحوا،
في الموت نفزعوا لبعضنا، يروحوا كلهم يعزوا، أكثرهم يدفنوا هنا في زمور. حاجات معناتها قاعدين متشبثين بالأرض، اللي هي الحاجة هذه تعلمناها من أهلنا ومن جدودنا ومن الناس اي اللي سبقونا هذيك معناها. نراها علاقة دم هذيك علاقة دم وعلاقة، ثم علاقة بالأرض، راهو مهما يبعد ومهما يمشي زمور يجي ويرجع وتلقاه مرتاح آه. وتلقاه يحب زمور معناتها، حتى كان ما قدش يجي يبدا يحكي عليها، وزمور يحب يجي ويحب يقعد. اقتصاديا اسكو ثماشي حاجات تخلي العباد تعاود ترجع؟ اسكو ثم حركة قاعدة تصايرة جديدة، ثم حاجات قاعدة تخلي العباد تنجم تعاود تخمم تستثمر في البلاصة هذه؟ يعني علاش؟ على خاطر مشاريع كيف زمور تريكينج ولا حاجات اخرين تحل ثنية، يعني دز. اكيد تحل ثنيه. هم تو بار اكزومبل ثم ناس زي ايوب اللي شفناه البارح. ايوب معناتها مم. جامعي بشهادته بكل شيء، حب اختار انه يقعد هنا يعمل ثمن البرودوي متاعنا الحاجات متاعنا ثمنهم وقاعد يخدم فيهم، وحاول يحب يقعد في زمور، يحب. ما ثم حتى واحد، انا متاكد من حاجه، ما ثم حتى واحد يلقى مورد رزق اللي يلاقيه برا في زمور وباش يخرج. مم. هذه حاجة على خاطر الأمن والأمان اللي تحسه هنا، الحياة اللي تعيشها هنا، راحة البال اللي هنا ماك باش تلقاها في حتى بلاصة. هذا أنا متأكد منه معناه. ماكلة تاكل عز ماكلة تيتي ماكلة، حتى كما تشري حتى شيء تنجم تاكل وتشبع ومتفرهد معناه. دافي آمن، هاك تشبح أنت معناتها. حتى السكنة تو بار اكزومبل الجدد اللي قاعدين يبنوا تو كلهم رجعوا لقبل الحفر الحفر على اللي خاطر هو شنو الحفر؟ احكي لي عليه. الحفر هو دار محفورة في الجبل، في الجبل. اللي بدينا بها احنا بعد القصر هنا في زمور. جدودنا بدو كلهم يحفروا، كلها تلقى مثلا براسك برشا ديار تو دارك انت ديجا 98% محفور. قبل، نحكي قبل 75، قبل عام 1975 98% كانوا يسكنوا في الحفر. يحفر مش يبني، ما تقولش نبني دار، تقول نحفر دار. يحفرها في جبل، يحفر زوز بيوت ومطبخ محلول هيك شوي، مطبخ اللي هو كوجين. عام 1975 جت مطرة كبيرة، عام الطهمة نقولوا احنا 75 76. معناتها الديار هوك الحفر قبل ما كي يحفروهم ما يبنوهمش، يخلوهم هكاك تراب. تضروا وقت اللي تضروا الناس الكل خرجت، اللي هو معناتها البني وقتها حاجة مودرن وحاجة جديدة. الناس كلها خرجت من الحفر بنت بني. قليل حتى اللي ما بناش حفر، وما هو كما يقول لك كي ياكل الواحد، كي ياكل كف ماشي يعاود ياكل كف اخر. كي عملوا كان عندهم الحفر، حتى اللي يحفر يبني قدامه حيط يطاوقه، نقولوا احنا بالحجر يبنيه باش المطر ما تاثرش عليه المره الجايه. ويحوزوا هكا في وسطيه كيما دارنا، كيف كيما دارنا كي داركم. تشوفها ما تنجم ما تفيقش بها، اللي هي عفر. كيف برشا ديار هكا يبداو لاصقين جبل، لصق جبل وهو محفور الداخل، اما من برا بني. ولا نبنوا الكوجينه نعملها بني بحكم الواحد والدوش والطوالات هذا كله ما ثماش قبل. ثم مطبخ وثم الطبيعة وثم كل شيء معناتها مش كيما تو. دونك الناس تو اللي تبني تو، الشباب الصغير اللي يبني تو، إذا كان عنده بلاصة وين يجي الحفر، على خاطر الحفر ما يجيش في أي بلاصة، هو عنده بلاصة يبني بالحفر. حتى كان يبني يحاول يعمل دار ولا زوز حفر، يقول لك نعمل دار ولا زوز حفر على باش يقعد فيه. أي واللي فهمته ديجا كي تحفر تتغطى في وسط جبل، من السخانة من البرد. ايه في الشتاء سخونة، وفي الصيف باردة، وفرد وقت أرخص. هي أرخص، أما هم ما هوش ما يمشولهاش على الرخص، يمشوا لها على الخاصية متاعها. معناتها الخاصية متاعها هي اللي تخلي الناس. وتو هو ثم حاجة ما قاعد تلاحظ فيها أنت، مش كان في زمور في البلايص الكل. باش نعطيك أنا مثال، الشرح اللي نقولوا احنا الغربوز. قبل في زمور كل دار تلقى فيها 3-4 شكاير متاع غربوز. كنا نعطوا فيه احنا كي أكثر، يعني نعطوا فيه للزويل. تو كل شريح ب40,000. وهات عندكش، معناتها الناس الكل تطلب فيه، ما هات عندك ولا ما عندكش 40,000 وهات. علاش؟ على خاطر الناس بدت تفيق بالقيمة الغذائية متاعنا متاع جدودنا، بدت تفيق بالحاجات نقولوا احنا بيو، الحاجات البيو بدت تفيق وبدت مطلوب. علاش حسب رأيك؟ على خاطر كي
كي تقارن انت ما بين الحقبه متاع جدودنا وتو، تبدل العبد، خرج كما نقولوا خرج على طبيعة الإنسان، راهو خرج فيراج كبير عمل، سوا مانيش عارف أنا ما قشرته تبدلت، المرض كثر، الصحة ما عادش. الصحة إمم. راهو قبل كي نقول كان نحكي لك أنا على الصحة قبل، راهو مرأة تبدا واقفة عندي مرت عمي أنا العشة، تعرفها العشة لا، لا، بيت شعر، بتشعر. بيت شعر الكبر متاعها وفيها العودان متاعها وكل توقف عليهم والكل طبس على اهم. تهز على كتفها، معناتها راهو الصحة قبل ماكلة قبل وماكلة تو ثم فرق كبير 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 معناتها. إي ما وقبل حدث. ياكلوا بالمحصول، إي. المحصول متاع الأرض معناها سواء كان شعير ولا قمح ولا ما أنا نعرف عمي اللي نحكي لك عليه حضرت على بون العدس التو، العدس والحلبة والفول والحمص الشعير القمح كله موجود في الأرض متاعنا. عندنا الكرموس، عندنا الزيتون، معناتها البحيرة في الصيف كي نعملوا البحيرة ثم بون قبل مطر أكثر شوي، أما حتى الأرض كي تخدمها تعطاها تعطيك. قبل اهم. أنا نعرف عمي نوض الصباح 8 متاع الصباح يروح ل5 6 متاع العشية، ذاك اللي يمشي يخدم في البنكة يقعد في كرسي 8 سوايع حاط وقته غادي الآخر حاطهم في الأرض اهم. ينتج. ينتج الأرض معناتها كي تعطاها تعطيك. قبل معناتها عاطين وقتهم للأرض، خدمتهم في الأرض الكوات. وتوا مازال؟ لا نقصد لا ثم بريود هي تو نحكي لك عليها بعتالي جت اللي بدلت المعطيات، تبدلت معناتها اللي خلانا معناتها نوصلوا للي قلت لك عليه أنا للصحة مشت هربت الصحة هربت والمرض كثر والحاجات هذيك الكل، ما هيش بلاش معناتها على خاطر الناس بعدت على أصلها. لا نحكي على الفلاحة، اسكو توا مازالوا ثم على خاطر نحنا جايين ثم يحوزوهم على الجبل وثم شوية ثم الجسور نقولوا احنا الجسور أي. هذوك كل واحد ما يقول عندي زسر في الزسر، ونقولوا زسر احنا معناتها فيه غرسات يعمل بحكم الجفاف، بحكم المطر مش كل يوم تصب ومش كل عام تصب، يجي بين الجبل هيك في الواد ولا حاجة يعمل طابية، إمم. نقولوا كاترة احنا، يعمل طابية باش يشد بها الماء، باش كي يجي الماء من الجبل هابط يتعدى يجي في إمم. الزسر يشد يركع غادي باش غادي يشربوا الغرسات، تقعد البلاصة ثانية من اللوطة ويحرثوه يميلوه باش تنفس الأرض ويطلع كالثرى يطلع في الصيف وكل في أوس نقولوا احنا يحرثوه باش تتنفس الأرض ومن كالثرى تشرب الغرسة وكل يعني شيء. مازال ثم شكون لاهي بالأرض هنا؟ الناس كلها لاهية بالأرض، ثم حتى اللي ثم ناس عايشة في تونس ديما أرضها هني تلقاها معناتها ما ينساهاش، يصرف عليها، يبعث باش مكلف على حد باش يحرثها باش يميلها باش يجمع له الزيتون. وش ثم غرس؟ الغرز أمور معروفة بالزيتون اهم. وبالكرموس الجبل أكثر يعني. حاجة معناتها. وتسمى عالية البلاصة. إيه وتسمى عالية جبالي هكا، والزيتون الجبالي معناتها عندك الناس قبل كما قلت لك تو الخدمة تبدلت، قبل يخدموا فيها بالكورة والبيوش وبالقفة ولا ثم تراكس لا ثم تراكتور. وشوف معناتها أنت هاك تدور في زمور شوف البلايص الزيتون وين نابت معناتها في الجبل تلقاها عامل فوق في الجبل. تو بالتكنولوجيا اللي يحكوا عليها وبالدنيا كله ما ثماش ناس تخدموا ما هيش قاعدة عاطية وقتها للخدمة كما قبل. الانتاج قبل موجود ثم نرجع احنا من بكري قلت لي انت ثم ما زالت ولا ريت قبل الاكتفاء الذاتي موجود، ما يستحقش باش يمشي ما للسوق. ثماش الزايد زاد. قبل كل دار فيها الرحال اللي يرحوا بها معناتها الشيشة والملثوث والبسيسة، ثم الرحاء يرحوا في الدار. الشعير موجود، الكمبوت ديما تلقى زوز، واحد معبي بالشعير واحد معبي بالقمح، ساعات تلقى واحد اخر فيه الشريحة يخزنوا هذا الكمبوت اللي يخزنوا فيه. ناس زيت الزيتونة موجود وياكلوا الشعير ياكلوا القمح ياكلوا البقول، هذه الحاجات كلها بيو. صحة الأبدان موجود جت فازة. نكمل لك عام يحكم معناتها عام في وقت اللي جات تعاضد في تونس عام 68. بعد التعاضد جاء الشانطي اللي هو الحظيرة اللي في الريف، تلقى معناتها يجيبوا جروب هوك الشيابين الناس الكبار اللي فاتت ال40 وال50 يمشي قيد في الشنطة ياخذ في جرناطة في بالي
هيك قبل من اللي بدت في بالي ب15% ولا ب12% ولا ب300 فرنك ولا مش عارف. وكل 3 شهور تجيهم الكرب يفرقوا عليهم المونة، يعطوهم المونة، يعطوهم القمح، يعطوهم الجبن، يعطوهم السردينة، يعطوهم الشامية، يعطوهم حليب الغبرة، يعطوهم زيت القطانية. يرطبوا فيهم يعني. معناتها أنا الجبن اللي ناكل فيه قبل تلقاه تحت السرير، خير من لمجي تو تحت السرير قبل بتاع واحد يخطف في الشانتي كي تدخل تحت السرير اقسم بالله خير من لمجي. معناتها الجبن بتاع الدنمارك هاك الحكه الحديد المدوره، جبن معناها. يا صاحبي هو وقتك يلقى هاك الكل ويلقى جرناطه معاه ارضه يخدم فيها ليش؟ شلازه هو باش يمشي يتعب من 8 متاع الصباح ل 8 متاع الليل اللي هو مش عارف العواقب متاعها. كي تلا انت في الشانتي يقول لك والله فلان يبروت، تقول يخدم في الشانتي، يمشي الصباح يضرب ضربتين برويته ومتكي على مرفق يضرب في التاي حتى ال 11 نص النهار، ماضي ساعه يروح يرقد، ينوض العشاء يمشي يصلي يعمل دوره في الارض يحمر الزيتونه يعملش حاجه بشوي بشوي والله بشوي. نحن وحدنا صنعناها الثقافة هذه متاع البخل ومتاع. لا جاك الحديث. انت كي يو يخدم في الشانتي، حطات الدوله في الشانتي وعطات هيك الشهريه الصغيره، السافوار فير اللي كان يعمل فيه هو باش يعلم ذريته وبيعلم الجدود وبشوي وين؟ ايه ما باش يضيع، مش يضيع. كله ضاع. تو قبل انا عندي عمي يسكن ورا الجبل، ينوض الأربعة متاع الصباح ثلثية اللي هو ذيك الحكة طماطم برتل نقولوا ثلثية احنا يعباها بالماء، يطلع جبل ويهبط غار الزيتونة يمشي يتوظف الزيتونة باش الماء ما يضيعش، يتوظف الزيتونة ويروح للدار يصلي. اي شوف معناتها كان جيل واحد تو وانت تعطيه 10,000 كل يوم الصباح وتقول له برا الصبح اسقي الزيتونة تعدي يقول لك شوية 10,000. اي قيمة الماء ما قيمة قبل الماء قبل القيمة، علاش ثم ماء قبل وعلاش ثم، ورغم راهم قبل لا عندهم ماء في ديارهم لا عندهم في ساقي. ما أنا أمي تحكي لي يمشوا 8 كيلومتر و12 كيلومتر باش يجيبوا قربة ماء، يمشوا يردوا في البير. أنا ثم بير لطب هذا المدرسة تلقى. أنا خلطت وأنا العبد لله اللي قدامك وقت اللي كنت صغير نبدا شد الصف بالبهيمة بال8 بال9 نمشي في القايلة نخرج ب3 باش نخلط نعبي زوز بباد الماء نروح به. ما عندناش ماء في الدار، وتو كل شيء متوفر والناس مش عاجبها الحال. معناتها تلقى في الدار تلقى كل شيء. ونحكي على زمور تو شنو يخصك انت في الدار تو مثلا انترنت عندك، ماء عندك، ضوء عندك، تلفزة عندك، كل شيء عندك ومش عاجبك زمور شنو تلقاه ماشي للمدينة. معناتها ربي يعطيك نعمة نعيم كما نقولوا احنا وانت مازلت ماكش فايق بيه ومازلت ماكش عارف. الناس كلاها المرض وكلاها الواحد في المدينة وكل ما هيش انا هذا حسب نظرتي انا معناتها ما هيش. اي انا نصور حكايه قيم وحكايه علاقه مع المحيط ومع البيئه ومع الطبيعه اللي انت تقارنوا في الوقت. انا نرى اكثر يمكن قبل الناس كانت كونكتي اكثر مع البيئه متاعها وحياتها المباشره تتعامل مع ليزيليمون، فهمت، العناصر متاع الطبيعه. توا مواضيع اخرى تبدلت، يعني كي عملت انت ديفاي فيان على قبل، يعني ديفاي فيان تومبوريل. انا نزيد بتتر ثم عامل الوقت اللي يبدل طبيعه العباد، يبدل برشا حاجات في العباد، لكن العلاقه اصلا مع العناصر هذوما مشوا هكا تتفتفت تندثر. وراهو الناس كل تو تحب ترجع، تحب هو تلقاه عنده الفولونتي يحب يرجع للأرض، يحب يرجع يعيش، أما ما ينجمش خاطر صيت هو طاح الفاس في الراس. هو عايش غادي، ذريته يقروا غادي، المرأة تخدم غادي، هو يخدم غادي، معناتها ما عادش ينجم تمشي وجيل ورا جيل معناتها صيم ولت مسترسلة الحكاية بجيل. تو ثم برشا اللي نعرفهم مثلا ياخذ لانتريت يروح، حتى ما يروحش يعدي مثلا كان يجي مرة في الصيف يولي يجي 5-6 مرات ويزيد يلهب الفلاحة أكثر ويلهب فلاحته أكثر ويعطاها وقت أكثر. الناس هيك جماعة الانتريت ديما تلقاهم راجعين. الانتريت عندهم وقتهم، عندهم ثم شيء يزرب فيهم. ايه ما ثم شيء. اما مش سهلة زياد، شنو مش سهلة. انت تو رجعت وهززها بكتافك وتمشي وتجي وبالصعب ونقص الفلوس يعني
واحد يعاود يرجع لأرض الجدود ويستثمر ويدز وكل شيء، ما هيش متاحة للعباد الكل. أنت توا بعد 8 سنين زمور اسمع باش تريكينج. نقول لك حاجه تضحك. انت تو الراجل كي يحب امراه اهم. وتبدا هي فيها العيوب السبع، الناس يقولوا له اختك منها سايب عليك مش، وهو صحيح. الجنه هيك هي الجنه يشبع فيها. يعني المحبة هي اللي ايه تدز المحبه كل معناتها، شيء. راي المحبه تنقص عليك برشا حاجات، معناتها تنقص التعب، تنقص الصعوبيه الصعب. آه. انا شايخ انا كي نطلع في اللواج من تونس جاي نبدا آه. آه. كل 6 سوايع اقسم ما نفيقش هي بيهم. معيار معقد شوية، على خاطر ما تنجمش تحطوا تقارنوا يعني مقياس مع عباد آخرين ولا تزايد عليهم محبة ولا، لكن مهم. الناس الكل تحب، اما انا ولت حاجه فيا معناتها خدمتي هنا ونخدم هنا آه. وجي انا عايش هنا ديما. انا راهو تو البريود هذه معناتها كما قلت لك والظروف تو انا نحكي على العباد وانا زيهم معناتها ماني عايش في تونس، حتى انا نعيش في تونس ونجي، اما وقتي برشا وقت نعدي فيه هنا نجي إمم. ديما وماشي جاي. ما الظروف حكمت وغادي ثم حاجات زاد غادي هنا مش موجودة باش تخدم باش إمم. تعيش، ما يلزمك تعيش وتخدم وتكون حتى انت زي العباد وكل. اما يحاول الواحد ان يحاول ان ما يبعدش، ويحاول المحاولة الكبيرة ان يولي يستقر معناها في إمم. اقرب وقت يستقر ويكون موجود في البلاصة هذه على طول معناها على طول العام. آه. وشنو هي الحاجات اللي تراهم مهمين باش تخلّي العباد ترجع وتستثمر وتستقر في البلاصة هذه؟ هي يعني اهم أكيد حاجة. فلوس، أكيد اقتصاد، أكيد لا قبل الاقتصاد وقبل الفلوس أهم حاجة يعرف قيمة يعرف قيمة البلاصة معناها، يعرف قيمة البلاصة، يعرف راحة البال، يعرف الأمن والأمان اللي فيها، يعرف راهو في البلاصة هذه ت ما نقولوا تعيش أكثر تصرف أقل، تعيش نقولوا خير مش أكثر، تعيش خير وتصرف أقل، هذا مما لا شك فيه. معناتها راهو في زمور ساعات تشهى شهوة ثم ماكلة، عندنا ماكلة راك تقعد شهاها يقول لك يا كليتك الحاجة صح عليك. راهو في وقت اللازول مثلا، اهم. اللي تعرف اللازول اهم. اليازول يقولوا الناس الكل تسأل على خبزة اللازول بسيسة اللازول عيش باللازول، هذم كلهم حاجات ناكلوهم احنا في زمور. الكراث وقت الكراث تمشي راهو في الجبل تلقى تمشي قداش كيلومتر تلم في الكراث، تجي مسفوف بالكراث، تجيشة بالكراث محمصة بالكراث. الكراث هو كما البصل يطلع في الجبل حار. الماكلة هذه يعملوا ثم شكون تو جدودنا قبل احنا ما الطعم حتى يحكم، يعملوا الملثوث بالفيجل اللي هي عشبة في الفيجل معروفة بتحل عليها تلقى فيها 20,000 طب. يعملوا عيش بالشيح، يعملوا الكسكسي بالفاتورة، اهم. يعملوا ملثوث بالفرقوس. الفرقوس اللي هو تعرف الفرقوس، لأ، يظهر لي لأ. الكرموس أول ما تطلع باش تبدا ايش تسموها هيك تبدا خضرة ما زالت خضرة، اهم. كرموس هكا يعملوه يعملوه في الكسكسي. يطيبوا بيه. احنا عندنا كسكسي بالدلاع. أي دلاع هذاك والبطيخ هذاك. لا القشرة متاع الدلاع، القشرة متاع الدلاع آه. يسموه فالوغ، كسكسي بالفالوغ معناتها فيه صفة بنة مش عادي. وثما شكون يوثق فيهم هذوما التراث اللامادي هذا؟ تو بون مش تو مازال شكون يعملهم، ثم شكون اللي يعمل الحاجات هذه، اما مش الناس الكل معناتها مش اي واحد ومش اي واحد ما يحبوش. هما لك حاجتين. عمل نتاع تراث على خاطر انا هذا ديما ما تعرفش يبقى ولا ما انا يبقاش ديما أما. نقول الشيء هذا اللي حكيت لك عليهم الكل، سواء عيش بالشيح ولا مثوث بالفيجل ولا كسكسي بالفرقوس ولا كسكسي بالفلوغ، هما حاجتين: يا المعرفة والقيمة الغذائية متاع الشيء هاك، يا شر اهم. ثماش حاجة أخرى. اهم. يا جعانين قبل ما عندهمش ما ياكلوا بحكم كيما قلت لك الاكتفاء الذاتي وما يقضوش وناس ما على قدها تستنبط وتاكل في الحاجات هذه اللي هم راهم بناء وفيهم المنفع، يا معرفة ولا زوز يعني هذاك اللي والزوز موجود يعني. توفرت لهم معناتها. هذاك والجديد القريب. والماكلة بالجديد تو احنا ما عاد حد يجدد راهو، والجديد راهو علاش قبل ثم الجديد خاطر ثمش في الجدار ما ينجموش، هم كي يذبح سقيطه ولا يذبح حاجه ما ينجمش يخلي
اللحم يقعد له 6 شهور و7 شهور، انت تحطها في الساشيه تقوم بامه في بيت الثلج من غادي ولا في الكونجيلاتير. تعال بعد 6 شهور كول اللحم. قبل لا قبل ثم الجديد طلع بعتلي الجديد انما منفع ياكلوا كل شيء معناتها الحاجات اللحم شايح ماش طايب معناتها. انا نم بحاجه اللي حاجه عملاها جدودنا يعرفوا غير إيش يعملوا بتخمم يعني. معناها سوا في الماكله سوا في اللبسه سوا تو الكشبيه والبرنوس والوزره. في بالك نحكي لك على والله يا كشبيه يا وزره مانيش عارف ثم واحد هنا في الظاهر قبل عملت له امه كشب وزره جديده اهم. في الليل يتلفى ويرقد لا ساك دك الشاج لا حتى شيء يتلفى هيك الوزره ويرقد. صبت المطر راقد في بلاصه في مجرى متاع ماء صبت المطر راقد وقت اللي صبت المطر جري الماء جا في الوزره وقف ما تعداش الماء من هيك معناتها القيمه متاع الوزره دو او دو اللي يخدمها معناتها كيفاش تقنها وكيفاش واحد ثم مثلا ريت هذه القفه نقولوا احنا القفه صعب. مصنوعه من القديم تتصنع القديم هكا نسموه قفه. ثم شكون صنع قفه قبل هني في زمور تعبي بها الماء من المجن ما يهبطش معناتها متقونه خدمه متقونه. السافوار فار هذا بدا يضيع ضاع هو مش بدا يضيع معناتها تو الخدمه هذه ثم زوز في بالي يخدموها في البلاد اللي كانت معروفه قبل هنا والناس كل تستعمل فيها. وعلاش ضاعت على خاطر اللي يخدم ما عادش والاستعمال نقص. الاستعمال وين تمشي تلقى البلاستيك تلقى كوارث معناتها قاعده تصير في البلاد واللي هم معناتها يضروا في الانسان ويضروا في الطبيعه ويضروا في الحاجات الكل اللي هم البلاستيك مثلا. واحنا عندنا الحاجات البديله احنا نصنعوهم برخص شيء. علاش تو مثلا حاجه زي هذه علاش ما يعلموهاش قبل الصغار ولا تو ولا مانيش عارف من حاجه زي هذه نراها تتعلم حتى في المدرسه. اي علاش لا ممكن يعلموها هذه علاش في لا؟ المدرسه تو قول الناس الكل تقاوم في البلاستيك انت مش تقاوم البلاستيك انت كي انت ما تجيبش حاجه بديله تصنع ما تعلمش الجيل الجديد تو باش يصنع حاجات زي هذه. حتى البلاستيك ما عاد يدير حتى حد السعف مثلا انك القفه كما السعف كما المظله راه نورمالمون كحاجه يدويه في الدار يصنعها راه نورمالمون. موضوع معقد راه البلاستيك هذاك ما انا وليت نحاول نتفاداه خاطر شيء يوجع القلب وكل واحد عنده دخل يعني كل طرف في المجتمع عنده دخل. نحب نرجع بيك لزمور تريكينج وسؤال بيرمون يعني فينانسيي كان تحب تمشي معايا في الخط هذاك. بعد 8 سنين ولا 7 سنين يندرع الفستيفال يقيم بروحه. تو يقيم بروحه تو السادسة والسابعة وإن شاء الله الثامنة يقيم بروحه. أما قبل متعبني ياسر تعبني معناه اللي هو ورغم ساعات نتأسف أنا ديما راهو الحاجة ديما الأصالة مظلومة في الدنيا هذه سواء كان ما تو حتى باش نخرج بك شوية على الفستيفال أي حاجة أصيلة مظلومة اي زي ما على البرودوي ما بتاع فيهاش فالور مارشاند علاش يعني على خاطر باللغه انا تاع كي نشوف السوق. الفستيفال وناس تجي تحضر الفستيفال ويحكوا لك عليه وجاي في منطقه في زمور بعيده وتعرفت وثم فضل كبير ياسر الفستيفال على المنطقه ككل وتجي تمشي انت معناتها ما تجي تلقى 4 عاملين زوز معناتها بافلوات كبار في الافني وواحد يشطح ومش عارف وصارفين عليه 80 مليون ولا 70 مليون. أنا أولى باش تصرف عليه أنت 80 مليون الدولة ولا حاجة كيما هيك ولا شركة ولا معناتها للأسف الحاجات اللي تستاهل. ما نحكي أنا تو من ناحية الفينانسمون معناها صعيب الفينانسمون صعيب معناتها ما تلقاش مش بالساهل باش تلقى دي سبونسور ولا تلقى حاجات رغم الحاجة القيمة معناتها متاع الشيء هاكا على البلاد على المنطقة على الريجيون على سوا عرف بها سوا نفعها سوا حاجات يعني انت اللي جو كل ما فلوس تتصرف هنا معناها ما هيش هذه هي الحاجة اللي شنو هي السبيكتر متاع اللي نجموا يدعموا
ماديا يعني أنا هما الهيئات اللي تنجم ثم اللي تتدخل. بايردوا فوق، وثم الشركات الكبار، ثم دولة. وثم دولة. الدولة في الآخر السنين الأخرى بديت مع وزارة السياحة عام الأول، أبرك وقفت معاي إن شاء الله حتى سنة توقف معاي. ثم وزارة الثقافة تنجم تكون موجودة، وزارة الرياضة تنجم تكون وزارة موجودة، البيئة. وزارة البيئة تنجم تكون موجودة. معناتها هذا كلهم ينجموا يكونوا موجودين، ينجموا. وتنجم راهو زمور تريكينج هو فكرة وقاعد يصير، أما ينجم يكبر قد ما ينجم يكبر، ينجم يكون أكثر، ينجم يكون خير، ينجم حاجات جديدة تجي فيه. أما الفلوس تحيي النفوس كما يقولوا، معناتها من المال وقوام الأعمال. معناتها أما كيبدأ ثم في نص مون جيت نجم حاجة تكون جرونديوس، على خاطر الناس اللي عملوا حاجات راه مش خير من إيه. ثم حد خير من حد. ثم احنا ممكن عندنا أفكار نعملوهم. أنا سافرت ياسر ومشيت، توك مشيت المغرب تمشي لشفشاون. شفشاون شني شفشاون؟ شفشاون بلاصة جاية في الجبل، صير عندهم شوية خضار، يجوا للحيوط دهنوهم الكل بالنيلة بالأزرق، ولت المدينة الزرقاء، جاهم العالم الكل. العالم الكل يصب في شفشاون. شكون يقول لك مشاش لشفشاون؟ ولا هم خير منا؟ مش خير منا. ما ثم حد خير من حد، ثماش خدمة معناتها تخدم وتسهل وتمشي. أيه. عندك حاجتين، عندك الفينانسمون، عندك الدولة تقف معاك، وعندك حطان اليد في اليد كولكتيف، معناتها الناس تخدم مع بعضها. إذا كان يتفاهموا الناس وتبدأ الناس كل فكرة واحدة واتجاه واحد، تو الدنيا كلها تو، سواء كان على المستوى الضيق ولا الواسع. تو احنا في زمور كان نتفاهموا كل، ونديروا ارشيتكتير معينة، ونديروا دهن معين وحاجة معينة، والناس كل مع بعضنا ونخدموا مع بعضنا، تو تولي تزيد تتحسن الدنيا. الولايات الكل كانوا يعملوا نفس الحاجة، تو تونس تتحسن. العرب الكل كانوا يتحدوا يمشوا فرد ثنية، تو الأمور تتحسن. معناتها رامك تحط الليد في الليد مع مع الحاجات انت اللي عندك في ارضك، مع المعرفة اللي عندك من قبل، من جدودك، من حاجات تو تقدم. والله بون اي وماهيش سهله، على خاطر قلت اصعب حاجه كيفاش تخلي هي العباد، من اصعب الحاجات صحيح. كيفاش تخلي العباد يبداو مع بعضهم. انا ما عادش نفهم شنو هي، كيفاش تنجم تخلي العباد بالحق يكونوا مع بعضهم وعندهم يعني سنسيبل للقيم هذوما. فهمتوا؟ ما يمشيش للاسهل، خاطر يعني سهل انه صورة هي شرمية. راهي سهلة وصعيب. انا اعطيك انا حاجة، تو كان تمشي الوحدة، نحكي على الجيل توه، دينا قاعد في الدار تجيك راهي عندكم حتى انتم فاهم. اذا كان مش اختك راهي بنت عمك، اذا كان مش بنت عمك راهي مرتك، راهي كذا انستغرام، وفلانة لبست كذا يخلقها اللبس، فلانة عملت كذا يعملها. تو اذا كان الانستغرامات هيك تعمل عيش بالفجل ولا عيش بالشيح، تونس كاملة تعمل عيش بالشيح. انا مشكلتي مع الانستغرام مش مع اللي فيه، ما مع الثقافة اللي تصنعت معاه. ما هم راه ما هو ذا حاجات هزينا للهاوية، واحد ماناش فايقين. معناتها قليل اللي فيق ويعرف. راهم من قلت لك انا، اذا كان انا اعطيتك مثال، معناتها راهو ما ثماش حاجة ما نجموش نعملها، وما ثماش حاجة ما تتعملش. اما ثم الفولونتي، انت تحب تعمل ولا ما تحبش. اي ما وحدك راهي ثقيلة، كي تبدا وحدك هاك تشوف من روحك. لازم حاجة أكبر منك، حاجة أكبر منك يعني سواء مجتمع، سواء دولة، سواء يعني حاجة اللي تدز وتجبد هاك. مجتمع مش هو راهو. انا ديما الدولة صحيح تعاون وكل، اما راهو بنهزوا المجتمع يهز بعضه خير من اللي تهز الدولة، على خاطر تولي ثم ديمومة، تولي ثم ديما ثم جيل وراك تابع يتبع الحاجات هذه. المجتمع ديما راوك تحطه ديما يقول لك هو راي خير من راي ايد واحدة ما تصفقش. ما هو ذا مش بلاش. معناتها انا بالنسبة لي أنا قلتها حتى للي سامس، قلت له حاجتين: القرآن وكلام الناس الاولى، كلام جدود. معناه هو راهم ما تحكيش فيهم حتى حكاية، ما فيهمش حتى نقاش. علاش؟ على خاطر الكلام من القرآن كقرآن، معناتها ربي سبحانه،
والكلام معناتها متاع جدود جاي من التجارب، والتجارب على الشيء اللي كانوا هم عايشينه والشيء اللي كانوا هم يعيشوا فيه وكيفاش عاشوا وين وصلوا، ما ينجمش يكون غلط. بالتجربة يقول لك هو محسوب جدي، لا جدك يا بابا عنده قيمة كبيرة ياسر، وهو اللي يلزم تسمع كلامه ويلزم تتبعه معناتها. أيوه، تبدأ عندك علاقة تقدير للمفهوم متاع جدود، كما خاطر قلت لك جدودنا احنا راهم مش هم زاد اللي خلقوا الدنيا هذه، جدودنا راهم حتى هم تعلموا على قبلهم وعلى قبلهم وعلى قبلهم. كي تشوف البني، كي تشوف السور، كي تشوف المصارف، ما تجي انت في راس الجبل تلقى تقول شنو جايب يخدموا في المصارف بالاحجر هكا، علاش؟ إمم، باش الضغط نتاع الماء يهبط عليك الكاتره اللي عملها هو، خسر عليها دم قلبه، وكل صبح من الصبح غادي يخدم يخفف على الضغط نتاع الماء باش ما تتكسرش، إمم. باش الماء كي يوصل ضعيف. آآ برشا حاجات، برشا حاجات عملوهم قبل ويعملوا فيهم قبل. بالنسبة لي أنا قمة معناها في المعرفة. أي ما يعني رجعني نفس الconstat إنه توا كالحلقة متاع الtransmission هاذيك غادي فينا اللي لازم العباد تخدم عليها، مش اللي مازال البقية القليلة متاع الناس الزمنية والجدود باش ينجموا يعدّيوا للشباب متاع توا، وشباب يكون واعي يكمّل cette mission de transmission على القليلة، خاطر il y a un héritage non matériel ما ثم حاجة اللي غير مادية مهمة. الsavoir faire باش نقول لك تو باش يرجع كلّه صعيب ياسر، لخاطر هي الناس اللي ثم حاجات راه ما عادش تلقى شكون يعلمها لك. مش لازم يرجع راهو، أنا التوثيق في حد ذاته إنه تخلّيه تكتبه وتصوّره يبدا موجود، فهمت؟ ما يندثرش يعني مع العباد، وما تعرش عليهم من بعد، هوني مادام ثم محبة في البلاصة هذي باش يجيو عباد كيفك باش يرجعوا باش يلوجوا يبربشوا، أما هذا savoir اللي ما تعرفش عليه وقتاش يمشي يبدا مكتوب. لازم يتوثّق. bon أكيد هو موثّق موجود، ثم برشا اللي يوثّقوا الحاجات هذي، ثم حاجات أنا إمم، نرى اللي صعيبة معناها باش ترجع الدنيا كيما كانت. راهو الناس قبل يعرفوا اش ياكلوا، يعرفوا اش ياكلوا، اش معناها يعرفوا اش ياكلوا؟ ما ينجمش يكون هو في زمور وياكل في الشرمول، ولا ياكل إمم، في معناتها البيئة اللي أنت عايش فيها هي اللي تخلّيك الماكلة شنوا تاكل وشنوا تلبس وشنوا مثلًا الوزرة والكشابية باردة، في الشتا باردة هنا. الماكلة كيما قُلت لك العيش والدجيجة والملثوث، الشعير معناتها ينتجوا القمح والبسيسة والحاجات هذي، ويعرفوا القيمة متاع الحاجة معناها يعرفوا اش ياكلوا، يعرفوا في الصيف اش إمم، ياكلوا، يعرفوا في الشتا اش ياكلوا. ماني قُلت لك راهم حاجات عظيمة راهو. كي تجي قد ما نقول لك أنا ما عنديش دراية كبيرة، أما حتى الطقس كل طقس واش ياكل فيه معناها باش يتماشى مع صحته، باش مثلًا أنا تو نعرف في دارنا ثم البسيسة اللي نعملها بالقمح ونعملها بالزيت ونعملوا فيها اللوز والفستق وهذاك تتاكل في الشتاء وقت العام، في الصيف تتبدل نشربوا الشربة اللي هي بسيسة كيما البسيسة هيك، أما تتعمل بالماء وتخضها وتشربها. إمم، باش بعتلي فقت علاش يعملوها في الصيف؟ تشد على العطش. ومرة نلقى أمي تسحر في الشربة من اهم، هنا نقبو تقول لك لا أنا حرك لي شربة نسحر شربة، علاش؟ تقول لي على خاطر تقنع تشبعك وتطفي العطش معناها. اهم، هذه كلها قلت لك معناتها من الناس لولا، نقول أنا ديما نقول الناس لولا، ما نقولش جدود، الناس لولا هي اللي علمتنا الحاجات هذه. كيما قبل هذاك هو معناها باش تجي أنت تو نعطيك حاجة أخرى، عندي مرت عمي عمرها 90 أو لامس بركة مشيت بحذاها، قالت لي شبيك؟ قلت لها الكرش مقلقتني، قلقتني الكرش، قلت لها كلاستي نلبس فيها كان بالسيف، تصور ايش قالت لي؟ قالت لي نقول لك على حاجة أعملها، قالت لي شرك أن تلقى الكرش على حسب. إيش قالت لك؟ قلت بالله العظيم حتى الشيطان لا تهسس عليه. قالت لي برا خذ كيلو حمص أي، وحطها في صحفة، حطها فوق راسك،
قالت شد الصحفة هيك وطبس لوطة يتبزع هاك الحمص الكل. قالت لي كل يوم كتفيق لقط كل حمص بالكعب. قبل ما يعرفوش بومبو اللي يعرفوا. قالت لي هاك الحمص لقطه بالكعبه كل يوم رجع في الصحفه وغدوه يعاود بزع. قالت لي بعد شهر تعالى كان عندك كرش تعال نتحاسب. انت كيلو حمص عارف قديش فيه كعبه ولا؟ قلت لها انا نسيب دنيتي ونسيب خدمتي في تكرر في من 300 كعب. ما انت 300 واحد طلع كهابط على الصباح نايض من النوم وكرش شنو صح؟ اشبح انت شي اسس عليهم الناس قبل والله حلاوه ياسر. معناتها فكره قلت لك الشيطان ما تهسش عليه الفكره هذه. كيلو حمص وبزع ولقطه بالكعب. تقول لي انت الناس ما عندهمش لا يعرفوا سبور لا يعرفوا ريجيم لا يعرفوا حتى شيء معناتها يعرفوا تو انت باش كان نمشي للطبيب بدنا نخسر قداش باش نحي الكرش وكل هيك وما تاكلش هيك ودير هيك والتسعة والعشرة ويزيد يدخلك في حيط. وهم الحل عند الناس لو اي اما زاد الكرش جاد بالعيشه نتاع هذوكم اي اللي تحكي عليهم بنتي اي في الاخر. معناتها مثال بسيط انا اعطيته لك يعني في المرض يعني في الحاجات احنا تو المرض برشا حاجات يدواها بالأعشاب. اي نتصور من الميديسين ناتشورال والواحد زيد هكا اخر سؤال هكا نمشي ماذا بين نزيد نحكي مش مستلعب حتى على الكاميراوات. فين تحب تهز زمور تريكينج يعني فين تراه شنو هي الاوبجيكتيف نتاعك شنو الفيزيون نتاعك للشيرة للمنطقة نتاع زمور وكحاجة بيرسونيل اللي كنتي كالبروجي في حد ذاته. كمنطقة والبروجي وكل شيء أنا ديما قلتها برشا مرات قلتها حتى في انترفيو في الراديو وكل شيء. يطمح الواحد باش زمور تكون ديستيناسيون مونديال معناتها يجي القاوري يبدا سامع بزمور يقرا على زمور سواء في الانترنت سواء في كل شيء يبدا فيها مش كان نخدم برشا ناس تخدم في التوريزم وكل يهبط في جربة يطلع يجي الزمور يعدي جمعة 5 أيام 6 أيام 7 أيام. أما مش توريزم دماس معناها توريزم الترناتيف ديرابل. ثم بلاصة أخرى في تونس هكا عندها حاجة مشابهة؟ والله ممكن كيف شنني مثلا ثم راس الواد شنني الدويرات قرباسة توجان مطماطة ثم بلايص معناتها هذه زمور آخر واحدة طلعت فيهم معظم معروفين توجيرة مطماطة عندها برشا ديستيناسيون مونديال. ونحب زمور مثلا أنا يبدا انترناسيونال معروف معناتها كيما برشا مهرجانات في العالم يقصوا يجوا يجيب الطونط نتاعها تبدا حاجة عادية على خاطر ما تنجمش انت تحل في زمور معناتها لوجمون متاع 1000 واحد ولا 1500 واحد باش تخدم جمعة في العام ولا 10 أيام. تولي العقلية بتاع الناس تجي تكمبي متعيش في مهنية 4 أيام يعيشوا مع العائلات يعيشوا مع الناس ويبدا معروف على العالم الكل معناتها يجوه من بلايص الكل. وهذا راهو ما هوش سهل وما هوش صعيب. اي معناتها حاجات مسترسلة اي معناتها كيما قلت لكم بتتوفر برشا حاجات الناس تحط ايديها في بعضها الفينانسمون يبدا موجود الخدمة تتخدم مع الأطوال معناتها برشا حاجات راهي تنجم تكون وتنجم تصير معناها. وديما نقولها اللي داروا حاجات راه ماش خير ما ثم حد خير من حد. وربي يجيبنا في الصواب وربي يسهل وإن شاء الله وبلكش نتبعوا أفكار جدودة تو نقدموا بحول الله ويصير كان خير بقدرة ربي إن شاء الله. يعيشك زياد. مرحبا ربي يفضلك. مرحبا ونشوفوكم مرة أخرى في زمور وبقدرة ربي نتلاقوا في البلاصة هذه في ساعة سعيدة إن شاء الله. إن شاء الله حظ سعيد. تعيش خوي.